وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. على بركة الله سنبدأ وقائع مناقشة الباحثة سحرالسادات أبو السعود النشار. وقبل أن نبدأ المناقشة أرحب بالأستاذة الدكتورة ناهد غنيم، أستاذ بكلية التربية جامعة المنوفية، وسعادة الأستاذة الدكتورة ناهد من العلماء المتميزين علما وخلقا، ويعني احنا بنبارك لها على حدث سعيد جدا حصل من شهر او 2، ويبدو ان احنا وشنا حلو عليها ان شاء الله. دايما الحمد لله. وكذلك برحب بالاستاذه الدكتوره ميرفت صالح الحديدي، استاذ المناهج وطرق التدريس بالكليه. الاستاذه الدكتوره ميرفت صالح الحديدي، الاستاذ الدكتوره في قسم المناهج وطرق التدريس اللغه الانجليزيه. وطبعا الاستاذه الدكتوره ميرفت غنيه عن التعريف، زميله عزيزه واستاذه متميزه، واحنا بنسعد دائما ان سعادتها تشاركنا في الاشراف، او انا بشرف معاها. و يعني شكرا جزيلا للجهد اللي بتبذله معانا دايما. وبرحب بضيوفنا الاستاذ الدكتور احمد صلاح من المنوفيه، والدكتوره رحاب جوهر زمانها جايه على وصول ان شاء الله، والاستاذ محمد منورنا هو فرحات ولينا وكل الباحثين والباحثات واهل سحر جميعا، وطبعا زوجتي الجميله ناس. وباذن الله يوم جميل ويوم مبارك. والباحثه سحر طبعا من الباحثات المتميزات وعلى خلق كبير، وجهدها كبير جدا، وبنشكر يعني اهلها لحسن التربيه. وعلى بركه الله هنقدم الباحثه. صورني يعني على بركه الله نبدا في تقديم الباحثه سحرالسادات ابو السعود النشار، حاصله على الليسانس في الاداب والتربيه للتعليم الاساسي، تخصص اللغه الانجليزيه بتقدير عام جيد عام 2012، كليه التربيه جامعه المنصوره. والدبلوم المهنيه في التربيه تخصص طرق تدريس اللغه الانجليزيه بتقدير جيد جدا عام 2014 من كليه التربيه جامعه المنصوره. والدبلوم الخاص في التربيه تخصص المناهج وطرق تدريس اللغه الانجليزيه بتقدير جيد جدا عام 2015 من كليه التربيه جامعه المنصوره. وافق مجلس قسم المناهج وطرق التدريس بتاريخ 25/3/2017 والكليه في 19/4/2017 والجامعه في 2/5/2017 على قيدها وتسجيلها لدرجه الماجيستير في التربيه قسم المناهج وطرق التدريس بموضوع استخدام استراتيجيات تدريس اللغه الانجليزيه القائمه على المهام لتحسين مهارات التحدث لدى تلاميذ المرحله الاعداديه، تحت اشراف على السميع محمد غورة استاذ المناهج وطرق التدريس بالكليه، الدكتوره رحاب جوهر مدرس المناهج وطرق التدريس بالكليه. وافق مجلس قسم المناهج وطرق التدريس بتاريخ 16/2/2019 والكليه في 11/3/2019
والجامعة في 26/3/2019 على تشكيل لجنة المناقشة والحكم على الرسالة على الوجه التالي: علي عبد السميع محمد أورع، أستاذ المناهج وطرق التدريس بالكلية. أستاذة الدكتورة ناهد محمد غنيم، أستاذ المناهج وطرق التدريس بكلية التربية جامعة المنوفية. أستاذة الدكتورة عبيدة محمد صالح الحديد، أستاذ المناهج وطرق التدريس بالكلية. وعلى بركة الله سنبدأ وقائع المناقشة. وقبل أن نبدأ يعني ننبه تنبيه حازم جدا ان الناس اهلا وسهلا بكم كضيوف، انما اي حد هنسمع صوت بنت او ولد او الكلام ده مش هنا. اللي مش عارف يسيطر على الابن او بنته يتفضل ياخده ويخرج، وشكرا جزيلا، لان احنا مش هنبدا المناقشه الا ما يلاقي كلمه. سمعتم يا جماعه ولا اقول تاني؟ قاعة المناقشة زي قاعة المحكمة بالظبط. خلاص؟ انتوا الآن أهلا بكم ضيوف، بس انتوا في حرم جامعي. حرم جامعي معناها يحرم فيه ما لا يحرم في أماكن أخرى. هنبدأ. اتفضلي يا سحر، في يعني ما لا يزيد عن 10 دقائق تقدمي رسالتك وهتقدمي موضوعك، وعلى بركة الله. اتفضلي. بسم الله الرحمن الرحيم. I'm سحرالسادات مشروع. The title of the study is using task-based language teaching strategies in improving speaking skills for preparatory school students. A statement of the problem based on the review of literature related to the studies and the result of the pilot studies. It's apparent that there is a weakness in the preparatory speech pupils speaking soft skills. They have problems in vocabulary, grammar, pronunciation, and fluency. Thus, the present study suggested using task-based language teaching strategies to help year and second year preparatory speech students to promote their speaking skills. Content of the study. This study attempted to answer the following main questions. What are the task-based learning strategies to develop preparatory schools pupils speaking skills? What is the effectiveness of task-based learning strategies in developing preparatory pupils speaking skills? Study hypothesis. This study attempted to test the following hypothesis. There is a statistically significant difference between the mean score of the experimental group and the control group on the post-speaking test in favor of the experimental group. There is a statistically significant difference between the mean score of the experimental group pupils on the pre- and post-administration of the speaking test in favor of the post one. Purpose of the study aimed at improving the speaking skills of second degree preparatory school pupils, finding out if task-based language teaching can improve the pupils' speaking ability. Significance of the study. The current study was significant in a number of ways, drawing ESL teachers, researchers, course designers, and the curriculum developers' attention to the importance of task-based language teaching strategies in enhancing speaking skills for second-degree pupils, providing additional information to the existing research about improving speaking skills, increasing pupils' interaction and participation in classroom activities. Delimitation. The present study was delimited to a sample of 70 second-year preparatory pupils in المؤمنين School in منزلة القهلية. Second term textbook Hello, some task-based learning strategies to develop grammar, vocabulary, pronunciation, and fluency for second-year preparatory stage pupils.
Design. The current study adapted the quasi-experimental design that aimed at investigating the impact of using TPLT on improving speaking skills of second-year preparatory school pupils. The TPLT was used in teaching the experimental group, while the traditional approach was used with the control group. Instruments. To achieve the purpose of the current study, the following instruments were designed and used. A questionnaire to identify the speaking sub-skills necessary for EFL second-year preparatory stage pupils. A pre-post speaking test to measure the pupils' speaking skills. A rubric to score the pupils' speaking skills after the pre-post test. Resulted. The present study shows the following results. The task-based language teaching strategies used in this study, brainstorming, role-playing, and classroom discussions were effective in improving the pupils' speaking skills as a whole, and its sub-skills, vocabulary, pronunciation, grammar, and fluency in particular. Task-based language teaching strategies can improve pupils' speaking skills, but pupils of the control group who were taught through regular methods didn't achieve much progress. Recommendations. Based on the results and the conclusion of the study, the following recommendation was offered. Curriculum designers, EFL teachers, and school administrators should include more task-based language teaching strategies as a useful method to help pupils improve their speaking skills. EFL teachers should make use of TPLT and other interesting techniques inside the classroom. Ministry of Education should train service teachers on the different strategies of task-based language teaching strategies in order to help their pupils learn speaking skills. ESL teachers have to update their method of teaching to be professional English language teachers. They should not limit themselves to the teacher guide or textbook activity. They should update the curriculum according to their pupils' needs and interests. Pupils should be encouraged to speak the target language with their classmates. EFL researchers should concentrate on the speaking skill as it is the base of language learning and should look for new trends to the English language. Management for nursery research. The present study suggested the following research: exploring the use of task-based language teaching strategies in developing other language skills such as writing and listening at different stages, investigating the effect of TPLT strategies on other speaking skills components, such as intention, word stress, and accuracy, using online TPLT strategies to develop various language skills. Acknowledgement. My great thanks are directed first and foremost to Allah. Without the power He gave me, the accomplishment of this work would have been certainly impossible. I owe a deep debt of gratitude to my supervisor, Dr. Ali Abdissalam Koura, for his time, effort, precious comments, and ideas. I am deeply interested for his insightful guidance, creative idea, constructive criticism, and support on every taken step of the research. He gave sacrifice and countless hours of time reading and editing my writing with the utmost patience. I would like to acknowledge his countless assistance and support through the study. He was very keen to make this work appear as best as possible. He was always there when I needed help and support. Although my time under his supervision ended, I am always proud that I had the opportunity to be his student. May Allah bless him for all what he does for the researchers. Many thanks go to my supervisor, Dr. Rahab Hamstokohar, who had limitless energy in reading and editing my writing to help me create a better product. She gave support and constant guidance that were essential to complete this work. She enriched the research with the valuable information. I owe her special debt of gratitude. I am also so grateful to Dr. Nahir Muhammad Onim, Professor of Curriculum.
and Instruction, Faculty of Education, Monofia University, for accepting to discuss my thesis in spite of her busy time. I am sure her valuable and rich comments and suggestions will greatly add to the value of the study and certainly enrich the field. There are no proper words to express my deep thanks to Dr. Merfat Saleh Hadidi, Professor of Curriculum and Instruction, Faculty of Education, Mansoura University. I have been admiring here in helping, guiding, and dealing with the researchers. For me, I have greatly benefited from her valuable comments and feedback to validate the study instruments. I'm sure her constructive comments today will greatly add to the value of the study. Thank you. Thank you very much, Sahar, for very specific and to the point synopsis. And now we will start the events of this oral exam. And I'll call upon Professor Nahmani to start discussing or examining the researcher. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. في البداية أحب أقول إن أنا سعيدة جدا بوجودي في المنصورة اللي دايما كانت وستظل بإذن الله منصورة بأبنائها ومنصورة بعلمائها. شرف كبير ليا إني أكون موجودة في تربية المنصورة. كل شكري وتقديري لأستاذي الجليل الأستاذ القدير الأستاذ الدكتور علي أورا على دعوة سيادته الكريمة ليا للمشاركة في مناقشة سحر. والحقيقة أنا مش عارفة يعني أشكر الأستاذ الدكتور علي على إيه ولا إيه. الحقيقة أفضاله كتيرة جدا عليا وعلى كل الباحثين. يعني أسأل الله أن يجازيه خيرا عنا جميعا. شرفت وسعدت جدا بمقابلة الأستاذة الدكتورة ميرفت الحديدي. الحقيقة من الناس اللي يعني يدخلوا القلب على طول الحقيقة. يعني بشكر حضرتك جدا وبرحب بكل الموجودين. برحب بالأستاذة الجميلة الأستاذة إيناس. شرفت وسعدت جدا بمقابلة حضرتك، وبشكر دكتورة رحاب حمدتو اللي شاركت في لجنة الإشراف مع أستاذنا الدكتور علي، واللي لمسات طبعا لجنة الإشراف واضحة جدا في الرسالة. وبرحب بكل الباحثين وبأهل سحر، وإن شاء الله تكون جلسة خفيفة إن شاء الله. الله يخليك يا دكتور. نبدأ يا سحر. طيب معلش تسمحوا لنا بس يعني هنغير شوية في اللغة، شوية إنجليزي على شوية عربي. دي لغة الرسالة يعني we have to. يا سحر، أنت throughout the study you used the word pupils, but in the title, and this is correct, but in the title you said students. Why? It's okay, pupils is right. With the primary or preparatory stage, we use pupils, and students with secondary and college. But why, here in the title, you write students? أيوة، هو السيمينار اللي بيصير. أوكي. طيب لو ما فيش إجابة it's okay. بس يعني just bear it in mind. Go to the abstract يا سحر. It is supposed that you write the title of the study here, but I think this is not the title of your study. Improving speaking skills. This is not the title, okay? This is the title of the published research. Oh, yes.
معلش يا ريت بس مكتوبه قريب. الجدع ده شبيهه شويه. هي وعلى فكره يعني الملاحظات لا تقلل ابدا من قيمه الشغل بتاعك، الشغل رائع جميل. Chapter 1 on page 4 when you talk about the pilot study معايا صح؟ في آخر 3 سطور انت كاتبة أو 4 سطور. In part 2 pupils were asked to formulate the following questions. فين questions ولا انت you mean some questions. انت خدتي دي من راس السؤال في الاختبار وحطيتيه right؟ طيب بس ايه instead of the following write some. On page 6 hypotheses of the study. انت يا سحر واخده 2 groups right؟ As long as you have 2 groups there is no need for the second one. There is no need to make a comparison between the pre and post. أنا بلجأ للفرد ده إمتى؟ when it is only one group. لازم ما قداميش غير إني make a compare between the pre and post. But if you have 2 groups, you will compare between the post test of the two groups. On page 8 في التعريف المصطلحات انت كاتبه task based language teaching والسطر اللي بعديها بتقولي task based language learning. هي teaching ولا learning يا صح؟ ولا مفيش فرق؟ teaching. اوكي. في الأول paragraph انت بتقولي it's an approach. In the second paragraph بتقولي it's a method. Is it an approach or a method? في الأول أنت عارفة الفرق يا صاحبي بين الابروتش والميثود؟ Is it؟ المقصود اللي هي الطريقة بتاعت التدريس الطريقه يعني ابروتش. الابروتش إيه؟ اللي هو الأوسع من حاجة كبيرة. يشمل إيه؟ الاسامبشن أو الثيوري ومعاها الإيه؟ التطبيق. Okay. Go to chapter 2. صفحة 10 يا صحاب. يعني أنت مش ملاحظة إن في old references. You use the old references. Brown 1994. Burns and Joyce 1997. والصفحة اللي بعديها مكارثي 1995. كوهن 1996. أنا إمتى سحر ألجأ لما يبقى مرجع قديم؟ ألجأ إمتى المرجع قديم؟ برافو عليك. لما يبقى ده صاحب النظرية. If you are talking about, for example, Bloom's taxonomy, okay, I have to talk about his book 1956. لأنه هو صاحب النظرية ومن حقه إني أطلب كتابه. لكن هنا أما نشوف براون وبيرنز اند جويس قالوا إيه؟ اقري لي كده السطرين اللي قالوهم. Yes. Speaking is an interactive process of constructing meaning. It involves producing, receiving, and processing information. طيب انت شايفه ان ايه تستاهل السطرين دول اني الجا لمرجعين من سنه 94 و97؟ يعني يا ريت لو يعني ايه لو ما هياش اساس او حاجه مش موجوده اللي عندهم بلاش منهم. Okay. On page 12 معايا صفحه؟ في أول الصفحة أنت واخدة من Thornberry page 5.
وفي آخر الصفحة واخدة من لانسيانايد page 58. أنا مش عارفة صح. Is it a quotation? Or it's your own words? It's Is it a quotation or your own words? your own words. So why did you mention الصفحة بقى. the page number? وبعدين بص يا سحر، علي الريتم بتاعك يعني شوية، مش كل ما الدكتورة تسأل هتقعدي انت تسكتي نص ساعة على ما تجاوبي. يا سحر يعني ايه؟ أنا لما أكتب quotation we have two main ways of writing the quotation. Okay? According to the APA, of course, it's not my words. If it is 40 words or more, I have to quotation in as one block, single spaced, and omit the quotation marks. If it is less than 40 words, I put the quotation marks. ما تبقاش single spaced. Okay? وفي الاثنين I have to mention the page number. If it is your own words, you may mention the page number. ممكن. It's not a must. If it is a quotation, you have to. But if it is your own words, you may mention the page number or you may not. Okay? On page 16, اقري كده تعريف الفلونسي في الأول خالص. تعريف الفلونسي. Fluency, which implies speaking smoothly and showing a logical pace of speech. No. The first line is defined as أول حاجة تحت الفلونسي على طول يا سحر. page 16. page 16. It's defined as the speaker's ability to speak fluently and accurately. طيب ايه يعني ده احنا عمالين نقول ده ناس كتيرة يعني ضربت بعض عشان دول يقولوا الفلونسي هي المهمة ودول يقولوا الاكيورسي هي المهمة وانت حكيتي حطيتيهم الاثنين في بعض يلا. لكن لما اعرف الفلونسي ما اقولش accurately دي حاجة ودي حاجة. هي فضة الاشتباك حطيتهم مع بعض. خليها appropriately. وخلاص عشان تخرج من النص. يس. لا ما هي يعني فيما بعد اتكلمت كويس قوي يعني الفلونسي. بس الصوت هي بس كلمة دي تحت شرحتها. يس. في البيج 20 the importance of speaking skills. انت بتقولي in second paragraph speaker cannot produce effective and proper outcomes till they have been exposed to some specific linguistics competences such as grammar. الجرامر يا سحر is it a skill or a component? Some skill. Is it? Some skill. Some component. يعني نقدر نقول الجرامر كجرامر is a language component, like using it properly is a skill. Okay. Yes. On page 21, right? The first paragraph. يا ريت يا سهر لما اكتب باراجراف يعني ما يبقاش جمله او جملتين، دايما باراجراف ما ينفعش يبقى 2 sentence paragraph او 1 sentence paragraph. اوكي؟ فخلي بالك بس من النقطه دي.
page 23. Speaking problems in the classroom. انت هنا بتقولي many experts discussed speaking problems. One expert reported that, another expert illustrated that. ما ينفعش في كتاب البحث علمي اقول واحد قال والتاني رد عليه. لازم اقول مين اللي قال وفلان ده سنة كام. Everything you write should be documented يا صح. Okay? On page 29. Page 29 انت بتتكلمي على the strategies that enhance speaking, right? H, number H, انت بتقولي achievement strategies which include overgeneralization. مش عارفة هي overgeneralization it enhances speaking. هي يعني ايه overgeneralization يا صح؟ طبعا ده مش كلام، ده كلام يعني دوغلاس سباركس لاتشر. بس يعني تاخد منه الايه الريليتد يعني. وبعدين على فكره في السبيكنج يعني when they talk about speaking they talk about speaking as a speech يعني giving a speech things like that. It could be public speech, not our students speaking in foreign language. أيوة. في معظم الأحيان بتتظاهر الصفة دي. On page 33, جميل وانت بتتكلمي على السيميوليشنز بتقولي انها role plays and simulations have many advantages. فعلا have many advantages. بس يا ريت لو تقولي لنا ايه هي الادفانتجز. هو شيء جميل بس انت اختصرتيهم في واحده او في اثنين. يا ريت لو يعني ايه mention these advantages. Yes, elaborate. On page 41. 41 بعد ما اتكلمت عن previous studies. هو انا يا سحر بنجيب ال previous studies ليه؟ بذكرها ليه؟ عشان في مشكلة في السبيكينج وهم عملوها دراسات كتبت كده باستخدام استراتيجيات بس. طيب يبقى هنا you have to write a commentary. You have to tell the reader in what way you benefit from the previous studies. استفدت منها في ايه؟ مش اني اكتب الرسائل وخلاص، لا. In what way you benefit from these studies? In what way they are related to yours or are different from yours? Okay? خلي يبقى في علاقة، الحاجة اللي تكتبيها والله استفدتي منها ازاي؟ Okay? Read chapter 3 on page 69. في شرحك للجدول يا صح في آخر سطرين انت بتقولي the results show that the two groups were equal. ما اقدرش اقول were equal دي ابدا. ما ينفعش مهما كان there should be differences لازم. لكن اللي اقوله ايه؟ ان these differences are not statistically significant. ودي قايلاها، انت already قايلاها. اوكي؟ بس ما اقولش equal دي ابدا، مفيش حاجه equal. On page 70 انت بتقولي في جزء الديزاين the treatment was carried out through 7 weeks. عملتي التجربة بتاعتك في 7 أسابيع، right?
On page 78 you said 6 weeks. يعني أعتقد إنه خطأ يمكن في الطباعة بس إيه صلحي سواء كان 6 or 7. On page 72 في الجزء اللي هو السكورينج جميل إنك عملتي روبريك لازم. طيب الروبريك يا سحر طبعا there should be another writer who used the rubric. صح؟ فين؟ لازم you have to mention this. هو أكيد كان في another writer بس أنت يمكن نسيتي تضيفيه. أوكي؟ أي اختبار مادام open ended مادام ما هوش objective test. So there should be another writer again علشان the reader knows that the results are accurate. وانت بتكتبي اهداف التجربه بتاعتك on 76 معايا 76 يا ريت اغير الفعل اللي هو learn new vocabulary. يعني كلمه learn دي من الافعال اللي بنقول عليها افعال واسعه ما بتتقاسش او ما ببقاش عارفه انا هقيس ايه بالظبط. هل انا بقصد pronounce the words, read them, write them. learn دي بقصد بيها ايه بالظبط؟ يتعلم ايه؟ يعني من الافعال دايما الواسعه اللي ما مش مستحب اني اكتب. دايما مع الفوكاب بنتكلم عن acquisition. عن speaking ايضا بنتكلم على performance اداء. وعلى الريدنج اداء وهكذا. انما هو he learns something in order to perform or acquire. صح جميل. والتريتمنت يا سحر ليه ما اديتهاش اسم يعني. Your treatment wasn't a teacher's guide. I think it's a teacher's guide. مش كده؟ طب ما تكتبي teacher's guide بدل ما اقول وصف التريتمنت الاهداف التريتمنت put it in the form of something. هو احنا بس هنا كنا عاوزين نعرف منين ان هو مش برنامج. هو مش برنامج. يعني ممكن نقول teacher's guide. وهي البرودكت بتاع ده بتبقى teacher's guide طبعا انت مش عامله خصوصا في عامله سيشنز. On page 80 لا براحتك خالص احنا مستمتعين ومناقشه هاديه وجميله والرساله رشيقه انا ما بحبش الرسائل اللي قد كده احسن حاجه بعدين هتريحيني. الدكتوره بنبدا دايما بايه اللي بيجي لنا الضيف بنوجهه يقول 90% من الكلام يعني. عشان الدكتور احمد ده ايه يبقى مبسوط. لا خلاص عمرك تخلص. لا ده مبسوطين فعلا. الله يسعد حضرتك. يعني سعداء النهارده بتشريفكم بالزميله الجميله الاستاذه الدكتوره ناهد يعني. الله يخلي حضرتك. On page 80 يا صح. هي دي بس انا يعني I don't understand what you mean. Involving learners in non-task activities. يعني اللي عارفه ان the activity should include something which the students will perform. طب ازاي تبقى non-task؟ زي ايه يعني كده؟ نورينا يعني نوري المحكمة. اللي هي النون تاسك. هي الأنشطة أو المهام الخارجية. اكسترا بقى. مش نون. هو انما هي لازم تبقى على التاسك، انت تاسك بيس. فلازم تبقى كلها تاسك. الشابتر 4 جميل. تفسير النتائج حلو فعلا يا سحر. انا دي من الحاجات اللي بركز عليها قوي تفسير النتائج. صحيح ده شغلك. يعني بتفسر النتائج كويس فعلا. يعني تفسير كان حلو فعلا.
الريفرنسز يا سحر يا ريت يعني need to follow the APA manual. والله انا غلبت يا دكتوره معاك والله بجد صعب دي ده اللي بيتني يعني ده على طول ده حتى يعني ده انا هقول حاجه لاستاذنا الدكتور دلوقتي شوف ايه هيزعل مني. انا زعلان من ايه؟ انا زعلان والله بجد. لا اصل ده مرجع استاذ الدكتور علي وتكتبيه كده انكمبليت مؤلفاتي يعني ده هديل هديل انا والدكتور علي الدكتور علي وانا طبعا كانت ماجيستير فانا معلقه عليه. ايوه المرجع انكمبليت لا في الببلشر ولا الديت اوف بابليكيشن ولا البليس اوف بابليكيشن وفي مراجع مكتوبه كلها كابيتال لترز. خليكي دايما بي كونسيستنت فولو ذا اي بي اي وهتريحي نفسك. اوكي الادوات جميله عجبتني جدا شغل حلو قوي يا سحر وبشكرك عليه واشكر طبعا لجنه الاشراف الرائعه اللي كان من حظي ان يبقى استاذنا الدكتور علي هو المشرف ده صراحه كان محظوظه حقيقي وشغلي طبعا دكتوره رحاب بشكرك يا دكتوره رحاب بشكر كل الحضور والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. شكرا جزيلا استاذ الدكتوره ناهد الدين. يعني يعلم الله اننا اي حد يعني بيكون ترقى او اخذ منصب او كده قد ايه بيبقى سعيد من داخله ان حد حقق حاجه ثانيه. ودي بنقولها حتى العميده بتاعتنا تلميذتنا فرحانين ازاي ان هي عميده وان شاء الله كمان تبقى رئيس الجامعه. تخصص يعني احنا كده بنغير على التخصص بتاعنا وبنبقى عاوزين. استاذه الدكتوره الحقيقه ناهد مشرفانا النهارده ومنورانا هي وسعاده الدكتور احمد. ويعني انا بس عاوز اقول كلمه عن سحر ان سحر الشغل الجميل اللي عجب يعني استاذه الدكتوره ناهد سحر تعليم اساسي. فهي تعبت جدا وتعبتني انا والدكتور رحاب جدا جدا جدا. كلمه ايه بي ايه دي حضرتك انا كتبتها مثلا 500 مره. يا بنت اعملي حاضر وهي زي ما انت شايفه كده هاديه لذيذه كده. ما هي كلمه حاضر بتريح. ايوه حاضر يا دكتور وخلاص. يعني بعض الحاجات طبعا اللي قالتها الدكتوره ناهد كلها هنعملها باذن الله. هي كلمه pupils وستودنتس هو زي ما الدكتوره فعلا ميرفت تفضلت ده كان كلام السمنار انه ما بتشوفش في الخطوط العالميه حد خالص كاتب pupils. احنا مش هنبقى بدعا من الناس خلاص مشيناها ستودنتس انما هي كلمه واحده. وعلى فكره دلوقتي احنا معاد مسموح دلوقتي ما عادش ولا مجلس جامعه وكلام عاد مسموح ان الحاجات دي بنقول عليها ايه تغييرات غير جوهريه. نغير كلمه بس ستودنتس الى كلمه بيبلز في العنوان وخلاص. فده كلام صحيح. احنا عندنا جرت العاده على اساتذه الاحصاء عندنا في قسم علم النفس التربوي دايما بيقارنوا بين الاكسبيرمنتال جروب ونفسها بغض النظر عن بغض النظر عن الاكسبيرمنتال ديزاين. بالنسبه للسايتنج او الديتد ريفرنسز احنا دايما بنقول للباحثين الكلام ده يا جماعه. يعني احنا دلوقتي في 2000 وكام؟ 2019 لما انت تبقى متاخر 10 سنين مفيش مشكله. يعني لغايه 2009 نجيب مراجع. انما اما بنجيب هي السبيكنج بالذات الدكتوره انا بحيي طبعا سحر على ان اللي بيشتغل على السبيكنج قليل جدا جدا جدا. يعني حضرتك من كل مثلا اكتر حاجه بيشتغل عليها الدكتوره ميرفت فوكابلر. طوب الارض بيشتغل على الفوكابلر. ريدنج كل الدنيا بيشتغل على الريدنج. انما لما بنيجي للرايتنج والسبيكنج بالذات ببقى سعيد جدا لما حد يجي يقول لي احنا هنعمل في السبيكنج. لان السبيكنج مهاره صعبه جدا وقياساتها صعبه وتصميماتها صعبه. فانا يعني مبسوط ان سحر قدر هي بصراحه وظفت اقصى الطاقات عندها يعني
واحنا كمشرفين يعني ما بنطلبش من الباحث الا اقصى حاجه عنده، ما مش هنجيب بعد كده ايه. فهي مثلا كل الجهد يعني. طبعا زي ما تفضلت استاذ الدكتوره ناهد مفيش حاجه اسمها المجموعتين متساويتين ابدا، او ممكن متكافئتين في يعني زي اقول لك ايه كفاءه في الزواج، لما حد يروح يتجوز يعني ياخد فيه كفاءه، يعني في كده يعني كل واحد مننا ياخد من توب، الاكاديمي ياخد اكاديمي والمش عارف ايه الريفي ياخد ريفي، بتريح فيما بعد. انما ما اجيش انا اجوز مثلا بنتي وبنتي استاذه دكتوره ولا حاجه، اجوزها الواحد ما بيعرفش يقرا ويكتب، صح؟ فالكفاءه في كل حاجه كويسه. فلما نعمل تكافؤ بين مجموعتين مش معناها ان المجموعتين دول متساويتين ابدا، ولا يستطيع احد على وجه الارض ان هو يجيب لي مجموعتين من 30 واحد و30 واحد متساويين، لان في حاجات كتيره جدا في المستوى الاجتماعي الاقتصادي، في المستوى العقلي، في مستوى الثبات الانفعالي، في فاكتورز نفسيه كبيره جدا ما حدش يقدر يضبطها. لذلك احنا البحوث عندنا في التربيه وفي العلوم الانسانيه كلها بحوث شبه تجريبيه وليست تجريبيه. روبريكس كويس جدا. طبعا روبريك معروفه، انا بتكلم بس عشان الباحثين قاعدين نعرفهم هم. بعمل الروبريك عشان اقيس البرودكتيف سكيل اللي هو سبيكينج اند رايتنج. بعض الناس على فكره بتخطئ في الكلام ده، كانت استاذه كبيره بتناقش مع الدكتور سيد دعبور والدكتوره اسماء وانا في دمياط، وكانت بتشتغل على الانجليزي، تقول لها فين الروبريك؟ البنت تقول لها دكتوره اصل دي يمين، تقول لها هو ايه يعني؟ فالروبريك فعلا بيستخدم في المهارات اللي هي البرودكتيف، واما بنستخدم دايما بدل في قياسات ما اقيسش لوحدي خلاص الا اذا كان تيست، بس القياس هبص لحاجه واكتب انا اوبزرفيشن او روبريك او كده، لازم يكون في محكم تاني معايا واحنا الاثنين نحكم ونعمل طبعا انتريتور ريلايبيلتي. اعتقد بقى الاستاذه الدكتوره ميرفت يعني على وشك ان هي تقول ايه خلص بقى يا دكتور، فبقول لها ان انا خلصت. ونسعد بقى بالمناقشه الجميله بتاعت استاذتنا الجميله الاستاذه الدكتوره ميرفت. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العظيم. اولا اود ارحب بالاستاذه الدكتوره ناهد منير جامعه المنوفيه، وسعيده بهذا اللقاء لاول مره، واهلا بيكي في جامعه المنصوره وكليه التدريس. ثانيا اشكر هيئه الاشراف على دعوتي لمناقشه هذه الرساله، واخص بالشكر الاستاذ الدكتور علي بورا العالم الجليل فعلا الذي اعطى كل حياته للعلم والبحث العلمي. دكتور علي يعشق البحث العلمي، فجزاه الله كل خير واعطاه الصحه والعافيه. ولا يفوتني ان اشكر الدكتوره رحاب جوهر المشرفه على الرساله، الانسانه الجميله الرقيقه دايما تستقبلني بابتسامتها وانا جايه من القاهره، واتمنى لها كل تقدم وتعلم. اما الباحثه سحر، انا زعلت قوي يا سحر ان انا ما شرفتش عليك والله، لان هي جات لي وكنت كانت عايزاني اشرف عليها، بس كنت عندي باحثين كتير قوي، فانا اعتذرت، والحمد لله انا في مناقشتك النهارده وزعلت عشان الرساله جميله. اولا well written well